就因为对你的对你有些反感，我不能什么都我是对你没关系，我那个也不是那天说的没说你，所以我们是那个第二爱的第一，那第二个，对了，那第一，还有第一个我的范围，你记得我，好那个。Hund. نفخت وايد عين خش يعني الله يكبر وشتوك عشان انا ما اتضربش سفلقة ما هي امي هتضربني وهو هيقوم يكمل معايا دلوقتي انا ما ينفعش خلاص يا هو يا نهار يا احمد خلاص طب خلاص طب خلاص طب خلاص خلاص طب الزنديق اللي احنا نشوف مكان الحادثه مفيش اي بتنجان هنا صدقوا كده مفيش اي بتنجان خالص حصل كويس مفيش غير علي هو ما خلص يدس بتوع الفرن اي حد عايز فينو بخمسة جنيه فينو يقول لي انا خلي يوسف يعمل له بس اسمع تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل انا خلي احوس يلا دخل وتفعل زر الجرس بقى تمام تعليق عشان تقولي اللي مش عاجبك في فيديوهاتي وانا هغيره ان شاء الله صدقني سخت خش اخسر بقى عشان خاطر ايه مبقتش انا عملت اي حته اي بتنجان عشان بس تشتم لايك وسبسكرايب كل اللي انا بقوله عليه دوت